السلام عليكم يا حبايبي. النهارده هنعمل كيكه الملحه او كيكه البيتزا، طريقه سهله وبسيطه. تعالوا بقى معايا نشوف الطريقه والمكونات ايه. بصي يا بنات، معايا 4 كوبايات دقيق، وعليها نص معلقه ملح، وعليها او باكو بيكنج باودر، ومعلقه لبن باودر، واقلب كل المكونات الجافه. ومعايا هنا معلقه خميره على نص كوبايه ميه ومعلقه سكر. حطيت بيضتين ومعلقه خل. هقلب بقى كله على بعضيه. معايا كوبايه ميه اهو، بص سايله ازاي. هنحط معانا زيتون وبسطرمه، معانا جبنه رومي، ومعانا جزر وفلفل الوان. قلبنا كل الخليط مع بعضيه بقى في قلب الصينيه وندخله الفرن على طول. خرجناها من الفرن، يلا بقى نقطعها ونيجي نقدم طبقنا. يكون وصفتنا خلصت النهارده. عملنا كيكه البيتزا، طريقه سهله وبسيطه، تنفع عشاء، تنفع غدا، تنفع فطار، تنفع ضيوف جايين، ومع شاي مع حاجه ساقعه. تعالوا حبايبي نقول عملنا ايه. جبنا 4 كوب دقيق، حطينا عليهم معلقه لبن بودر، نص معلقه ملح، باكو بيكنج باودر، معلقه خميره دوبناها في نص كوبايه ميه بمعلقه سكر، وبيضتين ومعلقه خل. قلبنا كل المكونات على بعضيها، وبعدين حطينا لها كوبايتين ميه. لما بقت عجينه سايله حطينا بقى عليها المكونات: زيتون وفلفل الوان، فلفل حامي، عايزه تحطي، حطينا جبنه رومي، بسطرمه، حطينا جزر مبشور، اللي انت عايزه تحطيه حطيه بالطراوه بتاعتها. بصوا بصوا. وبكده حبايبي يكون وصفتنا خلصت النهارده. عجبتكم الوصفه، عجبتكم الطريقه، يا ريت شير ولايك واشتراك في القناه حبايبي عشان يوصل لكم منا كل وصفه جديده سهله وبسيطه. سلام عليكم.